المباريات التي تقام لهذا اليوم. هنا تسديدة حلوة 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 من فهد الرشيدي. فهد الرشيدي لعب له كرة، يا سلام يا سلام من فهد. فهد الرشيدي حضر الكرة بشكل رائع. شو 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 شو، برافو عليك يا ولد، برافو عليك يا ولد. تسديدة قوية قوية على يمين محمد الدعيع. 1-1 ومع الدقيقة الثالثة أيضا.